وسهلا الغزالات ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. mini vlog اليوم ان شاء الله جيت نشارك معكم واحد الفرحة اللي كنت كنتسناها من شحال هذا، اللي هي بالتخرج ديال بنت اختي. الصراحة اللي تعبات، وبهذه المناسبة بغيت نقولها الف الف مبروك، وفرحتينا وحمرتي وجوهنا ومعقوبه كاع لوليداتنا وبنياتنا. المهم في نفس النهار اللي تخرجات فيه جينا، يعني ما كناش معولين الصراحة باش نديروا هاد التحضيرات، ولكن الحمد لله ربي عاوننا. انا تكلفت عفوا بالحلو وراجلها تكلف بالمالح. صايبت انا هاد suisse-roll بالشوكولا، جات كتحمق البنات، وصايبت هاد la génoise هادي او هاد la tarte هكايا. الصراحة زربت عليها ولكن جات فيها واحد المذاق يا البنات، وعمرتها هكا بالكريمه والماسكاربون ودرت ال crème caramel ودرت فوقو الفستق، ومن بعد جمعت la tarte ديالي. المهم هادشي راه زربت عليه ما نعاودش لكم البنات، ولكن طلعت واحد الطورطه ما نعاودش لكم البنه، يا سلام. وكتبنا على auguri dottoressa، معقوبه كاع لوليداتنا ونفرحوا بهم ان شاء الله. صافي من بعد راجل اختي وكما قلت لكم هو اللي تكلف بالمالح، هو دار la pizza، دارها بالدقيق ال intégral البنات، جات كتحمق. وعمر اكثر يخدم la pasta sfoglia، عمرناها حتى هي، يعني شي حاجة اللي كتوجد بسرعة. هنا ولادي تا هما ما زقلهمش، قال لهم اجيو تقطعوا الفرماج. هذه la pasta sfoglia درت ليها هكا la sénapée ودرت هكا ال wuster وصافي. هما هادو. راجل اختي دار واحد insalata ديال البطاطا وال polipo. هنايا دار ال salmone البنات، راه حلال. دابا تشوفوا راه وراني، قال لي وري وري الناس، بيقولوا لي بان راه حلال. صافي هنايا هاد البنات هاد la tarte انا دار شد السكر البني ودار هاد ال pasta sfoglia عمرها بالموطارد، ودار هاد مطيشه cerise، دار تما واحد الطريفات ديال الزبدة، ومن بعد يعني حط عليها بحال هكا البنات. هذه جات حلوة مالحه، جات كتحمق بنينه الصراحه، ما اول مرة كندوقها. ومن بعد هنا كيف ما كتشوفوا راه وراني ال salmone، قال لي شوفي راه حلال. قطعو تا هو وعطى الادم تا هو، قال لي اجي انت تقطع ال salmone، خاص كلشي يخدم. صافي وهنا خدا واحد les beignets تا هو عمرهم بواحد الكريمه. الكريمة شد غير الفرماج، اي فرماج عندكم، وشد الزيتون وطحنهم وعطات هكا هاد الصالصه هادي كريمه، جات زوينة بنينه بزاف. صافي من بعد بنت اختي حتى هي تكلفات، عطيناها طيبات هاد المركاز هذا. وهنايا المهم باقي انا ما كملتش الصراحة معكم. الا عجبكم ال mini vlog نعاود نكمل لكم ونوريكم البوفيه. بسلامه عليكم.